Salam alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Parcours du français de la troisième année d'enseignement secondaire. Donc, l'édition 2018. Donc, aujourd'hui, nous avons. Donc, on va continuer sur ce que nous avons déjà commencé l'année dernière. Donc, l'année اللي فات كنا بدينا في هذا الكتاب. وصلنا la séquence numéro 4. Donc, on va continuer à partir de la séquence. Donc, aujourd'hui, nous avons la lecture numéro 1. La lecture numéro 1, identifier les caractéristiques d'une lettre d'invitation. Dans la page, donc aujourd'hui on va voir la page 39 et la page 40. La séance prochaine, on va voir la page 41 et la page 42. Donc on passe à la page 39. Donc on passe à la page 39. Donc la leçon d'aujourd'hui, qu'est-ce qu'on va faire? On va rédiger une lettre. Donc c'est la séquence rédiger une lettre pour inviter un intervenant. يعني غادي نصايب واحد الرسالة باش ندير دعوة ندعي واحد الشخص متدخل أو متحدث أو كيفهم في واحد المجال. Donc هذه la séquence. بالنسبة l'activité ديال aujourd'hui concernant la lecture, donc identifier les caractéristiques. يعني أننا غادي نحددوا المميزات والخصائص لواحد لا lettre d'invitation. يعني واحد الرسالة اللي عبارة عن دعوة اللي بغينا ندعيو فيها واحد الشخص، يعني غادي كدعوة أنه يحضر عندنا في واحد العرض ولا يحضر معنا في واحد يدير لنا ان اكسبوزي ولا يشرح لنا شي مفهوم ولا شي يعني متحدث. دونك لا بروميير دي شوز جو لي اي جو كومبرون. غادي نقراو لا لتر اون فوا ليكسبليكي. دونك هنايا لا لتر سا كومونس باغ اون دات اي لو ليو. لو ليو هو فاس لو 9 اكتوبر 2017. يعني هذه لا دات وهذا سي لا دونك سي لو ليو. دونك هذا pour البداية ديال لا لتر. عندنا هنايا اغوش عندنا لو كلوب دو لونفيرونمون كوليج ابن رشد 12 افي لا بي فاس لو ماروك. هادو سو سون دي انفورماسيون سور ليكسبيديتور، يعني معلومات على ليكسبيديتور يعني على المرسل، الشخص اللي كيرسل الرسالة. عندنا هنا إلا كان سميتو كنحطو سميتو، ولكن في هذه الحالة هو كلوب يعني نادي البيئة ديال واحد الكوليج. يعني الكوليجات المدارس الإعدادية كيكون فيها نوادي، فيها نادي البيئة، فيها نادي الثقافي، نادي المسرح، نادي. فواحد النادي من هاد الأندية اللي هو النادي ديال البيئة، يعني هو اللي غادي يرسل واحد الرسالة بوغ انفيتي كيلكان، غادي يدير دعوة لواحد الشخص غادي يحضر. هذا الكوليج فين متواجد في ابن رشد في مدينة فاس في هذا الادريس هذه. دونك هذا ليكسبيديتور. بالنسبة لو ديستيناتير هو الشخص اللي درنا ليه الدعوة، هو مسيو سعيد العالمي. هادي عاوتاني سعيد العالمي هذا واحد الشخصية، الادريس نتاعو هي هادي 42 افي حسن 2 رابا. اذا غادي يجي من رابا غادي يجي يحضر الفاس. هادشي الى قبل الرسالة نتاعنا والدعوة نتاعنا غادي يكونفيرمي وغادي يقول لنا انا غادي نجي في لا دات تيل دات. دونك هادو لي زانفورماسيون ديال لو ديستيناتير. دونك هنايا غادي نستمروا في الرساله ديالنا. دونك عندنا لوبجي هو الموضوع ديال الرساله. الموضوع ديال هذه الرساله هو لانفيتاسيون، يعني دعوه ديال هاد مسيو سعيد العالمي. دونك اون فاليغ هاد الرساله. دونك عندنا لو 20 ديسمبر دو لاني اون كور، يعني في هاد لا دات هاد ديال 20 ديسمبر اون كور يعني السنه الحاليه. لو كلوب دو لونفيرونمون دو نوتر كوليج يعني نادي البيئه لاعداديتنا اورغانيزغا اون جورني سينظم يوما. دونك سينظم يوما مخصصا أسونسيبيليزي لي زيليف، لتوعية الأطفال التلاميذ
لتعبئة التلاميذ، لتحسيس التلاميذ. بماذا؟ au problème de réchauffement climatique، بمشاكل و يعني ديال ما يسمى بالاحتباس الحراري. يعني الاحتباس الحراري بطبيعة الحال عنده مشاكل، إذن هذه المشاكل غادي يتم التحسيس بها للتلاميذ. à cette occasion، وبهذه المناسبة، nous sommes ravis de vous convier. إذن هنايا هذه عبارة كندعيو بها شخص في الرسالة، هذه عبارة مهمة. دونك nous sommes ravis، إذن هذه العبارة دائما خصنا نبقاو نستعملوها lorsqu'on veut écrire une lettre d'invitation بحال هكا ديال l'intervenant. كنقولوا ليه nous sommes ravis de vous convier à cette manifestation، يعني أننا نحن nous sommes ravis يعني نحن سعداء باش ندعيوك، باش نديروا لك هذه الدعوة à cette manifestation بمناسبة هذه التظاهرة، في هذه التظاهرة الإيكولوجية أو هذا الحدث الإيكولوجي، يعني هذا الحدث البيئي qui se tiendra dans la grande salle. هذا الشيء سينعقد أو سيعقد فين؟ في لا سال دو نوتر كوليج، في واحد لا سال كبيرة، يعني une grande salle، سال كبيرة، قاعة كبيرة في الكوليج à partir de 9h du matin. يعني لو 20 ديسمبر هو لا دات، و لو 9h du matin هو الوقت. 9 الصباح غادي تنطلق لا مانيفيستاسيون، غادي تنطلق الحدث. دونك هذه pour la première partie. La deuxième partie، nous comptons sur votre présence، يعني كنعولوا عليك. هنايا كنقولوا له nous comptons sur votre présence، يعني كنعولوا عليك وكنعتمدوا عليك انك تحضر، كنعتمدوا على الحضور نتاعك en tant qu'acteur engagé dans la lutte contre la pollution، بصفتك فاعل في مجال يعني محاربة التلوث. بما أنك شخص يعني كتفهم في هذا المجال ديال محاربة التلوث، هذا الشيء علاش حنا استدعيناك. pour la présentation غادي دير لينا، غادي تقدم لينا la présentation d'un exposé، غتقدم لينا عرض qui puisse éclairer nos lanternes، يعني غادي ينور العقول ديالنا sur ce thème، حول هذا الموضوع. شنو هو الموضوع؟ هو لو ريشوفمون كليماتيك. لو تيم، الموضوع اللي غادي يتكلم عليه هذا الشخص، لانه خصو يحضر راسو بطبيعه الحال، حنا استدعيناه دونك غادي يحضر راسو في هذا المجال ديال لو ريشوفمون كليماتيك. بريوريتير بور نوتر ريجيون، مهم وعنده اولويه كبيره في المنطقه نتاعنا ولا في الجهه نتاعنا. يعني هاد البلاصه كيعانيو مناش، كيعانيو من التلوث، وبغاو هاد الشخص غادي يدير لهم تعبئه، يدير لهم تحسيس على اساس غادي يعني يفيدهم في هذا المجال ديال محاربة التلوث في المنطقة. دونك هنايا نو سورون غافي، إذن غنكونوا سعداء أيضا دو فوز أكويير، أننا نستقبلوك ونرحبوا بك. et vous prions de confirmer votre participation، كنتمناو أنك تكونفيرمي. شنو هي كونفيرمي؟ يعني أنك تأكد لينا لا بارتيسيباسيون نتاعك، يعني المشاركة نتاعك باغ لو بييس دان مايل. إذن هما صيفطوا له رسالة مكتوبة هكا، ولكن هما قالوا ليه غادي تصيفط لينا غير إيميل. الجواب ديالك، الرد ديالك والقبول نتاعك غادي يكون بار إيميل. دونك دان مايل. وهنايا هاد النادي ديال البيئة او كوري سويفون عطاوه هذا بيان سور ليميل اللي غادي يجاوبوه، اللي غادي يجاوب فيه الكلوب ديال لونفيرونمون ديال الكوليج. غادي يقول لهم اودي انا غادي نقبل لانفيتاسيون ديالكم او لا غادي نرفض للسبب التالي الى اخره. افون حددوا ليه لا دات، عطاوه ان دات باش ما يفوتهاش في الرد نتاعو. هما قالوا لي صيفطوا ليه هادشي وقتاش؟ في لو 9 اكتوبر. لو 9 اكتوبر قالوا لي صيفطوا الرساله. اذا الرساله تصيفطت في il est envoyé au 9 octobre. هو ما يرد، عنده الحق ما يرد حتى لو 1 ديسمبر. دونك دون لاتونت، اذا في انتظار دو فو ريسيفوار، كنت في انتظار يردكم. de vous recevoir, nous vous prions de croire notre profond respect
et en notre considération. إذا هنايا كيشكروه كيقولوا له هذه عبارة شكر. نطلب منك أن تقبل منا فائقة التقدير والاحترام. لا سينياتور يعني التوقيع ديال من لو ريبريزونطون. هنايا فاش كنجيو للتوقيع كيوقع واحد. شكون هو اللي غادي يوقع؟ ما غاديش يوقع الكلوب كامل، حيت الرسالة واحد اللي الممثل. إذا الممثل ديال الكلوب هو اللي كيوقع ديال نادي البيئة. دونك فوالا هذه هي الرسالة. نو زافون بيان دابا كومبري الرسالة. غادي نمشيو بور ريبوندر او كيستيون كي اون اون ريلاسيون افيك هاد الرسالة. Donc, on passe à la page 40. Donc, je lis silencieusement le document. Nous avons lu. Donc, غادي نقراو silencieusement يعني أننا خصنا نقراو هاد الرسالة نقراوها بصمت يعني بالهمس. La deuxième question, j'entoure la bonne réponse. Ce document, c'est un mail, ou bien c'est un SMS, ou bien c'est une lettre. Bien sûr, ce n'est pas un mail. علاش؟ لأن أصلا المايل عنده لي ريغل ديالو. كيكون الكوريي الكترونيك الفوق، كيكون الكوريي الكترونيك ديال لو ديستيناتير. هنا ما كاينش. هو اللي غادي يرد بالايميل. صاحب لانفيتاسيون مسيو العالمي هو اللي غادي يجاوب بار مايل. اما هادي سي اون لاتر ماشي اس ام اس. اس ام اس كيكون تري كور، ما كيكونش بهذه الطريقه المنظمه. اذا هادي سي كوا؟ هادي سي اون لاتر. دونك سي اون لاتر. سي سا لا بون ريبونس. دونك جونتور اون لاتر. جو لي اي جو ريليف. دابا غادي نقرا وغادي نستخرج. غادي نقرا وغادي نستخرج منين؟ من لا لاتر، من لو تكست. l'expéditeur et le lieu. هنا خصني نخرج جوج حوايج. خصني نستخرج شكون هو l'expéditeur يعني شكون هو المرسل، وشنو هو لو ليو نتاعو. دونك ابارتيغ ديال لا لاتر كاين عندنا تما المعلومات الخاصه. اذا l'expéditeur هنايا هو هذا. دونك رجعوا. دونك هذا هو l'expéditeur. l'expéditeur هو لو كلوب دو لونفيرونمون، وهذه لادريس نتاعو يعني دونك لو ليو. دونك l'expéditeur هو donc l'expéditeur هو le représentant ولا حنا غادي نهضروا باسم الممثل. le représentant du club de l'environnement يعني ممثل de l'environnement. نسيت واحد الان. دونك دو لونفيرونمون يعني ممثل البيئة. لو ليو نتاعو دونك كاين عندنا كوليج. دونك هذا ليكسبيديتور. دابا غادي نحددو لو ليو. لو ليو كوليج ابن رشد. ابن رشد 12 AV لا بي. هذه لادريس فين كاين هاد الكوليج لا بي فاس دون لا فيل دو فاس. دونك هادو هما لي زانفورماسيون كونسيرنون ليكسبيديتور اي لو ليو. دابا لو ديستيناتير اي لو ليو. لو ديستيناتير عاوتاني ولو ليو. عندنا لو ديستيناتير هو مسيو عالمي. دونك مسيو سعيد عالمي. هذا سي لو ديستيناتير. لادريس نتاعو اولا لو ليو نتاعو. دونك عندنا 42 AV حسن 2 أغابة. Voilà la question suivante, l'objet de la lettre. L'objet de la lettre, c'est une lettre d'invitation. L'objet est une invitation. Donc, invitation. دعوة. La date de l'écriture de la lettre. La date هي التاريخ اللي تكتبت فيها الرسالة. خصنا هنا نفرقوا بين لي دات. كاين عندنا هذه 9 أكتوبر 2007، كاين عندنا لو 20 ديسمبر، كاين هنا اون اوتر دات اللي خصنا ما حتى وحده ما تخلط لينا مع الاخرى. كل حاجه عندها دورها. هذه لا دات اللي خصو يرد قبل منها، هذه لا دات اللي غتكون فيها لا مانيفيستاسيون، وهذه لا دات اللي تكتبت فيها الرساله. دونك ولهذا التلميذ خصو ينتبه مزيان
ويضبط المسائل ديالو. دونك وهنا سولونا غير على لا دات، ما سولوناش حنا على لو ليو باش نجيو نكتبو فيها لو 9 اكتوبر. لا، لو ليو سني با انتريسي في هاد لا كيسيون. دونك لو 9 اكتوبر 2017. Voilà tout ce qui concerne la question 3. D'abord, on passe à la question 4. Je relis. شنو هي جو رولي؟ دابا مني جاوبنا حتى لهنا نقدر خصني نعاود نرجع نقرا التكست باش نزيد نفهمو اكثر، ولكن حنا ما غاديش نقراوه، غادي نخليو نجاوبو حيت c'est à vous de relire si vous avez pas compris le texte. Donc le club culturel، النادي الثقافي. اذا خصنا نفرقوا بين نادي البيئة في النص، علاش تكلمنا لو كلوب دو لونفيرونمون هو النادي ديال البيئة. هنايا كيتكلموا على لو كلوب كولتوريل دي كوليج ابن رشد organise une journée pour l'environnement. Est-ce que c'est vrai? Non, ce n'est pas vrai. علاش؟ لأن حنايا اللي تكلف بهاد الدعوة هادي وبعث الرسالة هو لو كلوب دو لونفيرونمون دي كوليج. يقدر يكون لو كوليج فيه لو كلوب كولتوريل، يقدر يكون فيه النادي الثقافي، ولكن النادي الثقافي ما تكلفش بهاد المهمة. إذن اللي مكلف بها هو لو كلوب دو لونفيرونمون. Cet événement aura lieu le 20 décembre. C'est vrai. إذن هاد l'événement، هاد الحدث، هاد لا مانيفيستاسيون غادي تكون، إذن ها هي مكتوبة في لو ديبي ديال لا ليتر، donc le 20 décembre de cette année. Donc c'est vrai. La question suivante. Un concours sera organisé également à cette occasion. يعني concours. هنايا عندنا في النص exposé. هنايا شنو غادي يتدار؟ غادي يتدار exposé pour la présentation d'un exposé. مسيو رشيد العالمي ولا سعيد العالمي غادي يدير exposé، غادي يدير عرض. دونك ما كاينش كونكور. دونك هنايا عندنا جوج اختيارات، اما نقولوا هنايا دونك مادام اكسبوزي دونك سي فو، غادي نديرو سي فو، ما نديروش جو نو سي با. علاش؟ لان لو انه كان غيتدار كونكور دونك هادي سي ما غاديش نديرو اكسبوزي. دونك لانديكاسيون في النص هي que c'est un il s'agit d'une présentation d'un exposé, ce n'est pas un concours. ماشي مباراة. Monsieur Alami confirmera sa participation par une lettre au directeur. C'est faux. Donc c'est faux. هنا علاش c'est faux؟ حيت Monsieur Alami il va confirmera par mail. Donc هنا voilà l'indication. هنا par le biais يس. إذن هاد الجملة هادي كتانديكي الجواب. وزائد انه ما غاديش يكونفيرمي لو ديريكتور، غادي يكونفيرمي لو كلوب دونفيرونمون ابن رشد. يعني هاد لو كلوب دونفيرونمون عنده اون ادريس ايميل، هاد لادريس ايميل غادي يجاوب مسيو العالمي وغادي يصيفط رساله بسيطه سور ايميل لمن ماشي للديريكتور. ما مذكوراش هنايا الديريكتور، مذكوره لو كلوب دو اللي صيفط ليه الرساله. فوالا دونك هادي سي اون فوت، هادي سي بوس. Donc on passe à la page, à la question 5. Donc on passe à la question 5. Donc je mets une croix dans la case convenable. غادي ندير علامة في الخانة المناسبة et je justifie mes réponses par des énoncés du texte. يعني هنا إلا قلت الجواب صحيح غادي نعطيه علاش، إلا كنت قلت الجواب خطأ غادي نعطيه لا justification ديالي à partir du texte. يعني à partir de la lettre. Donc la première expression, cette manifestation vise à sensibiliser contre la violence scolaire. Non. Had la manifestation sensibiliser contre le réchauffement climatique. Donc réchauffement climatique يعني sensibiliser les élèves au problème. يعني فاش كنقولوا au problème يعني au contre. Donc هذه c'est faux. La justification ديالنا à partir du texte donc sensibiliser يعني توعية وتحسيس التلاميذ sensibiliser les élèves du réchauffement climatique. هذه هي l'indication في النص اللي كتقول لنا بأن il ne s'agit pas de la violence scolaire. La violence scolaire هي العنف المدرسي. دونك هذا الشخص هذا اللي استدعينا ما غاديش يجي يعطينا
معلومات ويفيدنا فيما يخص لا فيولونس سكولير، ولكن غيعطينا معلومات فيما يخص الاحتباس الحراري. مسيو عالمي ايت ان اكتور دو سينما. لو كان هو اكتور في السينما شده هو لونفيرونمون، هو سي ان اكتور. دونك هادي سي فو. Donc c'est faux pour la simple raison que Monsieur Alami est acteur engagé dans la lutte contre la pollution. يعني هو شخص متخصص في ماذا؟ في محاربة التلوث، ماشي في السينما. دونك هنايا إذا فاعل، هذه كتعني أكتور يعني فاعل. دونك شنو هي لا جوستيفيكاسيون ديالنا؟ دونك سي ان أكتور. دونك Monsieur Alami est un acteur engagé dans la lutte contre la pollution. Contre la pollution. Donc la question suivante. Monsieur Alami va parler des problèmes de la pollution. هنايا هذا سؤال ضمني. هنا هو غيهضر على لو ريشوفمون، دونك لو ريشوفمون كليماتيك. ولكن طونك لو ريشوفمون كليماتيك، الاحتباس الحراري راه هو اصلا من نتائج التلوث. دونك لان الاحتباس الحراري شنو كيسببو؟ التلوث. اذا اكيد مسيو عالمي غادي يهضر على لي بروبليم د لا بوليسيون، حيت هو عاوتاني سي ان اكتور دو لا لوت كونتر لا بوليسيون، هو اصلا كيفهم في هذا المجال. وبالتالي justification donc هذه سي فري. لا جوستيفيكاسيون ديالنا حيت سي ان اكتور. دونك لا جوستيفيكاسيون ديالنا غنقولوا لي بروبليم دي ريشوفمون كليماتيك هما لي بروبليم ديال التلوث. دونك لي بروبليم يعني مشاكل التلوث، مشاكل الاحتباس الحراري في حد ذاتها دو ريشوفمون du réchauffement climatique sont les mêmes problèmes de la pollution. فاش كنتكلموا على الاحتباس الحراري يعني على مثلا تلوث ضخاخين المصانع، مثلا المياه العادمه، احتراق الغابات. دونك هذوك كلهم دي بروبليم ديال البيئه، وفي نفس الوقت هما يؤثرون على الاحتباس الحراري، لان ثاني اكسيد الكربون هو الذي يؤثر. La région s'intéresse aux problèmes liés à la pollution. C'est vrai. حيت هنايا في واحد لا فراز qu'est-ce qu'ils ont dit le club ديال البيئة qu'est-ce qu'il a dit? Il a dit que sur ce thème prioritaire. ماذا نعني prioritaire؟ يعني هو موضوع عنده أولوية، موضوع عنده أولوية pour notre région. يعني هذا دليل على أن la région il s'intéresse، دونك مهتمة بالمشاكل ديال la pollution. دونك وبالتالي ce thème، l'indication هو أن ce thème prioritaire يعني عنده أولوية كبيرة prioritaire pour notre région. Voilà, c'est la fin de la séance. Donc nous avons vu d'abord la lecture numéro 1 de la séquence 4. Prochainement, on va voir la deuxième partie. Et je vous remercie.